نستنتج أن ليميت f دي x في صفر زائد تساوي زائد ما لا نهاية. واحد في زائد ما لا نهاية، إذن هي زائد ما لا نهاية. التأويل الهندسي، إذن CF يقبل المستقيم للمعادلة x يساوي صفر، والذي هو محور الأراتيب كمقارب عمودي. السؤال باء: إذن باء، بين أن ليميت f لx في زائد ما لا نهاية تساوي صفر. إذن لنبين أن ليميت f لx في زائد ما لا نهاية تساوي صفر. ليميت f لx في زائد ما لا نهاية تساوي ليميت x exponentielle x على exponentielle x ناقص واحد أس 2. إذن إذا قمنا بحساب هذه النهاية مباشرة نجد زائد ما لا نهاية على زائد ما لا نهاية هو الشكل غير محدد. إذن من أجل التخلص من هذا الشكل غير محدد سنقوم بالاختزال بإكسبوننسيال x أس 2. إذن كيف ذلك؟ إذن نكتب تساوي ليميت بلس l'infini ل x exponentielle x على، وبين قوسين نقوم بالتعميل بإكسبوننسيال x ونحصل على إكسبوننسيال x عامل لواحد ناقص إكسبوننسيال ناقص x. إذن تساوي ليميت x exponentielle x على exponentielle 2x عامل لواحد ناقص exponentielle ناقص x أس 2. إذا نقوم بالاختزال فنحصل على x على exponentielle x عامل لواحد ناقص exponentielle ناقص x أس 2 تساوي. إذا ليميت x على exponentielle x في واحد على واحد ناقص exponentielle ناقص x أس 2. بالنسبة للنهاية الأولى فهي تساوي صفر، أما فيما يخص النهاية الثانية فهي تساوي واحد، فنحصل على صفر. لماذا؟ لأن ليميت إكسبوننسيال ناقص x في زائد ما لا نهاية تساوي صفر، و
هو ليميت اكسبوننسيال اكس على اكس في زائد ما لا نهاية تساوي زائد ما لا نهاية، وهذا يعني بأن ليميت x على اكسبوننسيال x تساوي صفر. إذن هذا هو التأويل الهندسي، بما أن ليميت f لx في زائد ما لا نهاية تساوي صفر، فإن المستقيم للمعادلة y يساوي صفر الذي هو محور الأفاصيل مقارب أفقي لCF بجوار زائد ما لا نهاية. السؤال الثالث: بين أن مهما يكون x ينتمي إلى المجال صفر زائد ما لا نهاية، لدينا f' لx تساوي ناقص اكسبوننسيال x على اكسبوننسيال x ناقص واحد أس 3 في جي x. إذن الدالة f قابلة للاشتقاق على مجال صفر بلس لانفيني، ولدينا f' لx تساوي مشتقة x اكسبوننسيال x على اكسبوننسيال x ناقص واحد الكل س 2، فهي تساوي إذن استعمال علاقة أو خاصية مشتقة خارج دالتين تساوي مشتقة x اكسبوننسيال x في اكسبوننسيال x ناقص واحد أس 2 ناقص x اكسبوننسيال x في مشتقة اكسبوننسيال x ناقص واحد أس 2 الكل على المقام أس 2، يعني x ناقص اكسبوننسيال x ناقص واحد الكل أس 4 تساوي مشتقة x اكسبوننسيال x هي اكسبوننسيال x زائد x اكسبوننسيال x عامل لي اكسبوننسيال x ناقص واحد أس 2 ناقص مشتقة اكسبوننسيال x ناقص واحد الكل أس 2 هي 2 اكسبوننسيال x عامل لإكسبوننسيال x ناقص واحد ثم ضرب x اكسبوننسيال x على اكسبوننسيال x ناقص واحد أس 4. إذن بين قوسين لماذا أو كيف نقوم بحساب مشتقة اكسبوننسيال x ناقص واحد الكل أس 2؟ إذن اكسبوننسيال x ناقص واحد الكل أس 2 مشتقاتها هي كالتالي: نستعمل خاصية مشتقة الأس القوى. إذن f بويسونس n
مشتقاتها هي ان في اف بريم في اف أس ان ناقص واحد. إذا هنا نحصل على 2 في اكسبوننسيال اكس ناقص واحد بريم عامل اكسبوننسيال اكس ناقص واحد. مشتقة اكسبوننسيال اكس ناقص واحد هي اكسبوننسيال اكس. إذا 2 اكسبوننسيال اكس عامل اكسبوننسيال اكس ناقص واحد. هذه النتيجة هي المكتوبة هنا. إذا نستمر نكمل حساب المشتقة. إذا تساوي، يمكننا التعميل بإكسبوننسيال إكس ناقص واحد. إذا عامل لماذا؟ لإكسبوننسيال إكس زائد إكس إكسبوننسيال إكس عامل إكسبوننسيال إكس ناقص واحد ناقص 2 إكس إكسبوننسيال 2 إكس. هذا الجداء. على إكسبوننسيال إكس ناقص واحد الكل أس 4. نلاحظ أن هناك اختزال يمكن القيام به، فنحصل على تساوي، إذا في المقام إكس ناقص واحد الكل أس 3 بعد الاختزال عامل. إذا بالنسبة للبسط نقوم بالنشر. إكسبوننسيال 2 إكس ناقص إكسبوننسيال إكس زائد إكس إكسبوننسيال 2 إكس ناقص إكس إكسبوننسيال إكس ناقص 2 إكس إكسبوننسيال 2 إكس. إذا تساوي، نعمل بإكسبوننسيال إكس. إذا عامل ل إكسبوننسيال إكس ناقص واحد زائد إكس إكسبوننسيال إكس ناقص إكس ناقص 2 إكس إكسبوننسيال إكس على إكسبوننسيال إكس ناقص واحد أس 3 تساوي إكسبوننسيال إكس عامل إكسبوننسيال إكس ناقص واحد زائد، بالنسبة لهاد العددين مجموعهما هو ناقص إكس إكسبوننسيال إكس ناقص إكس إكسبوننسيال إكس ناقص إكس على إكسبوننسيال إكس ناقص واحد أس 3. نعمل بناقص. إذا ناقص إكسبوننسيال إكس. لماذا عملنا بالناقص؟ لأن النتيجة المطلوبة فيها تعميل بالناقص. إذا نعمل بالناقص ونحصل على، إذا ناقص إكسبوننسيال إكس زائد واحد زائد إكس إكسبوننسيال إكس زائد إكس على إكسبوننسيال إكس ناقص واحد الكل أس 3. إذا يساوي ناقص إكسبوننسيال إكس عامل. إذا هنا يمكن التعميل بإكسبوننسيال إكس، فنحصل على إكس ناقص واحد عامل إكسبوننسيال إكس زائد إكس زائد واحد على إكسبوننسيال إكس ناقص واحد الكل أس 3. ونعلم بأن هذا التعبير ما هو إلا جري إكس. إذا بينا بأن f prime لإكس تساوي ناقص إكسبوننسيال إكس في عامل جري إكس. إذا ناقص إكسبوننسيال إكس على إكسبوننسيال إكس ناقص واحد أس 3 عامل لجري إكس.